لا لا تعالى هات دي. هات عشان بس الناس تشوف. ايه المنظر ده؟ دي علامة بوسة. انا وخالد داخلين نقابل مين؟ احمد كريم. هنعمل فيه ايه؟ انت هتعملي فيه ايه؟ مش ده؟ حطه على ايدي. طيب بص، تمام. احنا مش هنعرفه. اولا هتدخلي عليه تسلمي عادي وانا هصور ماشي، وهنشوف هيتصدم ازاي. بس هو الهودي عشان هو لابس هودي سيلفر. هيبان عليه؟ لا نغفله، نحاول نغفله. عارف اللي هي اللي بيعملوها دي؟ ايوه اطلعي. لا خليها فوق هنا، خليها فوق. ايوه عشان تيجي عليه. الروج بيقع. عارف ده بكام؟ فداكي اهو. انا مش عارفه بكام اصلا، مش فاكره. يلا يلا. احمد ايه الاخبار؟ عامل ايه يا ابني؟ ايه الاخبار؟ الحمد لله. الحمد لله. ايه الاخبار؟ الحمد لله. بتصور ايه يا ابني؟ انت وحشنا قوي. والله وانت. انت ايه اللي يعني انت ما كلمتناش ليه؟ والله انت اللي ما كلمتنيش. ما حصلش والله، ما هو حصل. عشان فرحانين بيك بقالنا كتير ما شفناكش. عشان عيد ميلادي ولا كنت ايه؟ فين؟ هعمل لك مفاجأة. كنت فين بقالك كتير؟ كنا فين يا ابني؟ كنا اول امبارح نلعب فين؟ ماتش كوره صح؟ بتلعبوا كورة؟ بتلعب كوره يا كداب. على قد يعني. بقول لك انا يعني انت رياضي؟ لعيب. وريني طب كده. لا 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 تعالى هات دي. ايه ده يا احمد ده؟ ايه ده؟ انت كنت بتلعب كورة متأكد امبارح؟ والله كنت. وري كده تاني. ايه يا احمد ده؟ ايه اللي حصل؟ ايه ده؟ وريني دي بوسة دي صح؟ بوسه واحده هتبوسني هنا. معرفش بقى، شوف هي ماسكها كده. جت منين دي انا؟ ايه الكلام ده؟ احمد ده انا مش هات الكاميرا كده. هات الكاميرا. اهو. هات عشان بس الناس تشوف. هتشوفها ايه؟ لا ما انت لازم تتفضح. هتفضح. ايه المنظر ده؟ دي علامة بوسة. يا قول لي انت امبارح كنت كنا فين؟ لسه اكلين يا جدعان. اكلين ايه؟ اكل كلنا. بتاكل بايدك ايه؟ احنا مش كنا اكلين همبرجر؟ مش لسه بتقول بتاع الكوره. ايوه بس كلنا. ده اكل يا ابني ده. ده اكل؟ الاكل لك ايه؟ جاب ايه؟ لك طفح جلد يعني؟ كان بيلعب كورة صح؟ مش مظبوط من امبارح اصلا. صح كده؟ كل ما اكلمه هو دي ايه يعني؟ هيكون بوسه ايوه يعني؟ بيكنسل صح؟ يا رندا هتكون بوسه يعني؟ لا في واحده هتبوسني هنا. بتبوس ايدك. هتبوس ايدك. مش لازم حاجة تاني، بوس طب ايدك. في حاجه هنا ولا هنا ولا مفيش؟ لا اصبر كده، اعمل كده. لا جت منين دي انا؟ ايه المنظر ده؟ ايه صحيح ده؟ انا معرفش. انت كنت فين؟ كنا بناكل اهو. لا استنى ما تمسحش. كنا بناكل اهو. اه ده الحساب موجود. مش كنا بناكل بيتزا؟ رندا باكل بيتزا قبل البيتزا بقى بتعمل ايه؟ دي وراها ان قبل ما يجي، مش ما غسلش ايده لسه. ما بيقول لك كان بيلعب كوره. كنت بلعب كانش كوره بيلعب معاه والله. كورة. والله كنت بلعب كوره. انت مش لا، لا. صدقني ليه؟ بصتك دي غريبه اصلا. انا مش مرتاح. ولا انا والله. عشان كده ما بتردش عليا. انت قلبت معاهم انت لا، كمان؟ انت ما بتردش عليا فعلا. يبقى هو من الساعه 8 لحد الساعه 11. ثانية واحدة. اللي هو لعب معاك الكورة امبارح من الساعة كام؟ من 7 ل 8 ومن 8 ما بيردش عليا لحد الساعه 11. حته حلوه قوي كنت فين الساعة دي؟